يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون من المعجنات المميزة. اليوم رح نعمل مع بعض خبز الزعتر، وإن شاء الله رح نعمل بطريقة تقديم رح تحبوها. العجينة رح نعملها اليوم بالفيديو هي عجينة قطنية، ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. تابعوا الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نحضر للعجينة، رح نحتاج كاس من الحليب السائل يكون عنا دافي، رح نحتاج حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، ورح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة من السكر عشان تفاعل الخميرة، ورح نحتاج كمان معلقة كبيرة من الخميرة. رح استخدم كمان هون معلقة كبيرة من الخل الأبيض، بالإضافة إلى أقل من نص كاس من الزيت النباتي. باستخدام المشبك اليدوي بخفقهم كثير منيح مع بعض حتى تتجانس عنا كل المكونات. هيك عندي الخليط تمام. رح أنزل كمان هون كاس من الطحين، برجع بحركهم كثير منيح حتى يذوب عندي الطحين. طبعا هاي الخطوة كثير حلوة إنكم تستخدموها لأي نوع من معجنات الخبز. رح أترك هون الخميرة من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور، بما إنها أجواء شتوية ممكن تتركوها حد 15 دقيقة. هون أنا تركتها مدة 15 دقيقة. هلا هون رح أنزل بقية الطحين، رح نحتاج كاس ونص من الطحين، بيكون عنا هون مجموع كاسات الطحين كاستين ونص. رح أحط هون نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، رح نحتاج معلقة صغيرة من الملح، ورح أستخدم كمان هون معلقة صغيرة من الزعتر الأخضر الناشف. بخلطهم وبنستمر هون في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. طبعا هون وأنا بعجن فيها كان بدها طحين، رجعت هون حطيت أقل من كاس من الطحين، بيكون عندي مجموع كاسات الطحين اللي استخدمتهم هون 3 كاسات وربع. ممكن تحتاجوا 3 كاسات ونص أو ممكن تحتاجوا 3 كاسات وربع حسب نوع الطحين عندكم. يعني بعد الكاس الثالث بتنزلوا الطحين بالتدريج. أهم شيء إنها تكون معكم العجينة طرية، ولازم تكون معكم شوي بتلزق، يعني ما تشدوها كثير في الطحين. دائما عجينة الخبز الأفضل إنها تكون معنا عجينة طرية. طبعا هون أنا دهنت إيدي بشوي من الزيت النباتي، ولازم كمان هون تدهن الصحن بكمية بسيطة من الزيت حتى ما تلزق العجينة. رح أغطي العجينة هون ورح أتركها ترتاح من ساعة لساعة ونص، وبعديها بشتغل فيها. بهاي الفترة طبعا رح أحضر هون للقالب اللي رح أستخدمه. رح أستخدم قالب الإنجليش كيك أو ممكن تستخدموا قالب التوست حسب المتوفر عندكم. ورح أدهنه هون بكمية بسيطة من الزيت النباتي، ورح أفرشه هون بورق الزبدة. بهيك عندي القالب صار جاهز، بخليه على جنب. وهلا هون رح أحضر للحشوة. بالنسبة للحشوة هون رح أستخدم الزعتر. طبعا الزعتر اللي أنا استخدمته اليوم هو الزعتر البلدي، عملته فيديو قبل هالمرة معكم، إن شاء الله رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف. رح أحط هون كمية من زيت الزيتون. كمية الزيت هون هي كمية تقديرية، أهم شيء إنه القوام يكون معكم ثقيل، يعني ما ترخوه كثير بزيت الزيتون. هيك عندي القوام ممتاز. وهلا هون رح نحضر للعجينة. طبعا هون رح أحط كمية بسيطة من الطحين، ورح أنزل العجينة. العجينة هون تركتها ترتاح مدة ساعة ونص، بما أنها أجواء شتوية. بأيام الصيف ممكن تتركوها حد ساعة. برجع هون بعجن العجينة، بطلع الهواء منها، وبعديها بقطعها. عجينة قطنية رائعة. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات، بس بتشيلوا منها معلقة الزعتر. رح أقطع هون العجينة لقسمين، وأخذ كل قسم وأعمله على شكل كرة. رح أريح هون العجينة تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديها بشتغل فيها. هلا هون باستخدام المرق رح أفرد العجين. بالنسبة للعجين عنا هون ما تفردوه كثير، يكون معكم الحجم وسط، يعني ما تكون معنا العجينة خميلة وما تكون كمان معنا رفيعة. هيك عندي تمام. هلا هون رح أنزل خلطة الزعتر، رح أنزل هون تقريبا نص المقدار، ورح أحاول هون أوزعه على كل العجين. طبعا هون ادهنوا الأطراف كثير منيح. الخطوة اللي بعديها هون رح أبلش بالتقطيع باستخدام طبعا قطعة البيتزا. رح أعمل خطوط في الطول وخطوط في العرض. رح أشكلهم على شكل مربعات صغيرة، وأخذ كل قطعة وأحطها فوق الثانية بهاي الطريقة، وبعديها بجمعهم على بعض. طريقة التشكيل هون كثير بسيطة وممتعة. باخذ قطع العجين وبرتبهم بالقالب بهاي الطريقة.
رح أحكي هون ملاحظة كتير مهمة بالنسبة للقالب. الأفضل إنكم تخلوه بهاي الوضعية حتى تحضروا للقطعة الثانية، حتى إنه قطع العجين ما تفرد معكم في القالب. هيك عندي طبعا القطعة الثانية نفس طريقة العمل، قطعتها ورتبتهم بالقالب. هيك عندي العجين صار جاهز. رح أترك هون القالب يرتاح أقل شي مدة نص ساعة. في حال كان عندكم المطبخ بارد وبتتركوها حد ساعة إلا ربع، أنا هون تركته يرتاح العجين فوق الفرن. طبعا الفرن كان عندي ساخن، تركته مدة نص ساعة، بعديها دخلته الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200، الرف الوسط. أغلب الخبز عندي كان من تحت. شغلت الشواية تقريبا مدة دقيقتين. وهيك عندي أول ما طلعته من الفرن تركته يبرد مدة 5 دقائق، لفيته بقطعة قماش وبعديها قدمته. طبعا هون قدمته جنب كاسة شاي. ما شاء الله الطعم والريحة جدا شهية. طبعا إذا حبيتوا تحطوا هون معه جبنة نابلسية أكيد ممكن. وصفة كثير بسيطة، طريقة التقديم تبعتها جدا ممتعة. جربوها، العجينة جدا رائعة. التزموا بنفس خطوات العمل وإن شاء الله بتاخذوا نفس النتيجة. وهي وصفتنا لليوم. بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس، ويعطيكم ألف عافية.